انا ودي اوصل رسالة واضحة حق الحكومة الكويتية وحق الشعب الكويتي. صراعنا مع العراق صراع حدود ولا صراع وجود؟ انا اعتقد انه صراع وجود اكثر ما هو صراع حدود. العراق لا يحترم احد الا من يمتلك القوة، وبالتالي لابد من بذل القوة. هناك مثل صيني واضح: تكلم بهدوء وبيدك عصا غليظة. العراق عرفناه على حقيقته مو من 1990، من زمان، وكان يجب ان نتعلم من اخطائنا. اعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم. حتى هذه اللحظة نستاذن منهم؟ من هم عشان نستاذن منهم؟ الكويت تعرف ان وفد عراقي جاي، تتنازل عن المرحلة الرابعة قبل ان تتفاوض معهم. ينخفض قدرات الميناء من 60 مرسى الى 24 مرسى، ثلثينه يلغى عشان سواد عين العراق. عسى العمى ان شاء الله، العراق ما احتاجه في شيء. انا اتفاهم مع العراق على شنو؟ ما اتفاهم معاك غير بلغه القوة، ابي حقي وحقي تدفعه بالكامل وغصبا عليك، بالقانون وبالدستور وبسياسه القوة. من هو العراق العظيم اللي يسمونه هذا؟ العظمة لله سبحانه وتعالى. الدراجي ومجموعته قبيلة تهدد باحتلال ما يسمى بالحدود الكويتية. العبدلي، انت تمد ايدك علينا، والله لا اردك مو دراجة، اردك قاري، اردك سيكل مرة ثانية. من انت حتى تسوي فينا كل هذا؟ صار راح اطبقه. العين مو بعين، العين بعيون، والسن بسنون، والنابالم بالنابالم، والعمق بالعمق، والبادي اظلم. السلام عليكم. رد من أصغر مواطن عراقي ينتمي إلى تربة وشعب العراق من الشمال إلى الجنوب ومن عشيرة آل دراج. أتشرف وذكرت اسم عشيرتي لأنه هو ذاكر اسم العشيرة. رد إله، ولازم يعرف أنه هذا البدون اللي من دولة، انتبهوا على الحجم، الكويت، دولة الكويت، لازم يوقف عند حده ولازم يقص لسانه ولازم يعرف انه نسد حلقة اذا اجينا ونعرف شنو نخلي بحلقة، واحنا مجربين قول وفعل. هذا الكلام مو فقط إله، هذا الكلام الى كل دول العالم خارج الحدود العراقية، ولازم يعرفون احنا شعب يوقع ويقوم، يضعف ويقوى، ما نموت، شعب يحب الحياة وشعب يحب التضحية ويحب الأخوة، لكن لما تصير بها إساءة راح نتوحد كنا ضد اللي يسيء لنا، وراح تشوفونا احنا عراق واحد وراح نثبت لكم كلامنا. فلازم تعرفون حدودكم واحجامكم، احجامكم لازم تعرفوها، لازم تعرفون حجم الدولة الكبرى اللي تتكلمون وياها. وهذا رد بيات قليلة إليك. العظيم غصبا على اللي يحكموك يا ردي وتربة حريم ويا سخيف، احنا ما عندنا قوي نكسر خشوم وانت خايف ودري تشعر بالرجيف، لابس عقالك تهدد بيك زود، لابس عقالك تهدد بيك زود، انت فارغ محتوى ومعنى وخفيف، انا وياك استنكف اسولف يا بدون، راح اتوازى وكتهن بالنظيف، اسأل البيت الحواك منين جيت، والدك ضابط عراقي لو عريف، اسأل البيت الحواك منين جيت، والدك ضابط عراقي لو عريف، القبيلة تحكي عنها يهددوك، لا بربك من صدق فد شي مخيف، عمي سهوا والله سهوا، عمي سهوا، عمي سهوا والله مو كلهم يجوك، هيك كم واحد، كم واحد فقط من المضيف، من البصرة 6 احتاج و6 من اهل هيت، من البصرة 6 احتاج و6 من اهل هيت، نتغدى حتى نروح نحتل الكويت.